هل سمعت من قبل عن قوم يقال أنهم بالمليارات محبوسون خلف جدار لا يظهر على الخريطة؟ قوم لو خرجوا لن ينجو منهم أحد. نحن لا نتحدث عن أسطورة، بل عن يأجوج ومأجوج. منذ زمان بعيد كان هناك ملك صالح وعظيم يعرف بذو القرنين، رجل وهبه الله قوة خارقة فطاق مشارق الأرض ومغاربها، ينشر العدل ويقضي على الفساد. في إحدى رحلاته وصل إلى قوم يعيشون بين جبلين شاهقين، قوم مسالمون لكنهم يعيشون في رعب دائم. قالوا له: يا ذو القرنين، هناك خلف هذا الجبلين قوم مفسدين في الأرض، يهاجموننا، ينهبوننا، يدمرون كل شيء. هؤلاء القوم كانوا يأجوج ومأجوج، مخلوقات بشرية لكن طبيعتها مختلفة تماما، عدوانيون همجيون لا عهد لهم ولا دين. فقرر ذو القرنين أن يضع لهم حد، فبنى جدار عظيم من الحديد والنحاس، جدارا لا يمكن تجاوزه، لا يخترق ولا يدمر. ومنذ ذلك الحين حبس يأجوج ومأجوج خلف هذا السد، لكنهم لن يستسلموا. كل يوم يحفرون وكل ليلة يعيد الجدار التئامه، ولكن سيأتي اليوم الذي يخترقونه، وعندها لن يبقى شيء على الأرض إلا ويذوق الفوضى. اليوم يعتقد بعض الباحثين أن الجدار ما زال موجود في مكان ما، وربما في جبال القوقاز أو في قلب آسيا. صور غريبة من الأقمار الصناعية تظهر مناطق مغلقة، ظلال غريبة بين جبلين وبحيرات بدأت تجف. هل اقترب خروجهم؟ هل بدأت النهاية بالفعل؟ ولكن ما نعرفه يقينا أن خروج يأجوج ومأجوج من أعظم الكوارث البشرية في التاريخ. لن ينفع التكنولوجيا ولا الجيوش ولا التحالفات أمامهم. في مكان ما من هذا الكوكب خلف جدار صامت هناك ملايين المخلوقات لا تعرف سوى الهدم، ينتظرون بصبر شيطاني حتى تحين لحظة خروجهم. هل تعتقد أن يأجوج ومأجوج اقتربوا من الخروج؟ شاركنا رأيك في التعليقات، لأن القادم أكثر تشويقا وغموض.